روح. وش يا بابا؟ وش تلعبه؟ هاي هاي روح روح العب روح. هاي يمشي روح. هاي ايزي. اروح هاي اروح. وش اروح. هاي يمشي تلعب. قلقتي ابتار الشوية. عشان بس واحد عشان بس واحد. ها هيا اروح اروح. يروح تلعب جايني انا. ثم رحتي جيتي قعدتي هنا. روحوا. شيبوا بابا. شيبوا شي هو هذا؟ ها وش هذا؟ وش بيه؟ قلقك. قول جيجو جيجو يشوف معايا نهضر معاه. يروح تلعب جايني روح. وش هذا؟ وش هذا؟ وش كاين؟
ونروحوا بركة جاي غير تدس بالناس. روحوا ساووا لا واخسر معايا ناطر معاه اسمع زبل تيجو. اش كاين الفوق هذا؟ اش كاين؟ اش كاين هذا الفوق؟ قلقتني يا صاحبي والله قلقتني. جبت تسطي ولا جاي قاعد بحدايا. شي هو تليفون هذا؟ قول اخسر هنا اخسر هنا. هات شمبوس واحد ابوش وجنبوش. صحيبي انت ولا لا؟ بدا الدزان ابدا. روح انفض روحك بعيد روح. وين؟